شوف ايش نقول لك، les contrats الكل موجودين على معناتها البيرو نتاعي ولا بيرو الرئيس او نائب الرئيس ناصر نجاح، باش ما تكون حتى faille، باش ما تكون حتى شيء. فما تجديد عقود، اي نعم، اما خروج ما فماش في الوقت الحاضر. اللهم حاجة اللي تفرح جماهير النادي الرياضي الصفاقسي برشا باش نجموا نسمعوهم، اما pour le moment on n'a pas ni de discussion ni de problème avec n'importe quel joueur. l'équipe كاملة باش تقعد، l'équipe كاملة باش تواصل المسيرة نتاعها الافريقيه. نسمع فيهم يتكلموا على سكري، تحب تقول ما فما منه حتى شيء، كلام ما عنده، surtout معناتها في تونس، معناتها يحكيوا على سكري العواضي. قاعدين متفقين ان شاء الله متفاهمين باش نجدوا العقد نتاعو، وهذاك الحاجة الوحيدة الموجوده. لكن قاعدين نجدوا في العقود نتاع اللاعبين الصغار ولا اللاعبين اللي مازال على قدام، على عامين و3 سنين، باش يقعد الفريق مرتاح ان شاء الله.